سميرة الوسلاتي، انا اللي نظمت الدورة هذه نتاع l'immobilier في الدورة 11. الدورة هذه ضمت 60 عارض في مختلف القطاعات. حاولنا باش يكون متنوع، اللي هو جمعنا الباعثين العقاريين والوكالات العقارية، كما جمعنا البنوك اللي هو انه شهدوا فما شوية عزوف في المشاركة بالنسبة للبنوك. كيف جمعنا les assurances باش يكونوا، باش اللي يحب يعمل assurance تاع الدار نتاعو نقربوا منه ال service هذايا، باش يكون يعني نجم يعطيه devis sur-le-champ. كيف حاولنا باش تكون les magazines spécialisés في ال secteur هذايا، باش نهار اللي يحب ما فماش معرض ولا ما فماش دوره ولا ما فماش ما عندوش انترنت، ينجم ياخذ les magazines هذوما حتى من الاكشاك ومن الكيوسك. كيف كانوا معنا حاضرين، وحاولنا باش نجمعوا الولايات الكل في الدورة هذيا، يعني من سوسه، من سليمان، من يعني نابل نقولوا، من حمامات، من تونس، من بنزرت زاده. يعني حاولنا باش تكون ولايات مختلفه، باش هكاك الناس الكل تلقى رواحها في المعرض هذا.